ملخص كتاب إدارة الأزمات قبل حدوثها. كل ما يحتاج المدراء والمسؤولون لمعرفته عن إدارة الأزمات. تأليف إيان متروف وغاس أناغنوس، بصوت يحيى محمود. هنا يوجد ما يختلف عن باقي الكتب التي قرأتها سابقا في مجال إدارة الأزمات، فطبيعة عملي أتاحت لي الفرصة لمراقبة ودراسة أنماط سلوك الأفراد والمؤسسات في أوقات الشدة والأزمات الخطيرة، وبناء على ملاحظات المتكررة أنا وزميلي غاس سنوضح الصورة الكاملة لتفاصيل عملية إدارة الأزمات. تلك الصورة التي تتطلب من الأفراد والمؤسسات ألا يكتفوا برسم الخطط وتحديد الإجراءات الروتينية لمواجهة الأزمات، وإنما أن يفهموا النظام الذي لديهم بأكمله لكي يكونوا قادرين على وضع برنامج شامل لإدارة الأزمات وفقاً لذلك. أعلم أن تطبيق هذه المهمة قد يبدو صعباً، لكنه ليس مستحيلاً. إذن، فالخبر السعيد أن المؤسسات المختلفة ما زالت تملك الفرصة للنجاح في إدارة أزماتها، فلم لا تغتنمها طالما أنها قابلة للتنفيذ؟ الفصل الأول. تهدف إدارة الأزمات إلى تفادي الأزمة أو على الأقل التخفيف من حدتها. في خريف عام 1982 ضربت أزمة عقار تايلينول الولايات المتحدة الأمريكية، والتي راح ضحيتها 50 شخصاً جراء تسممهم من تناوله. كانت تلك الحادثة أول حادثة تسمم في مجال الأدوية، ولكن لحسن حظ الشركة المسؤولة عن ذلك جونسون أند جونسون قد نجحت في التعامل مع هذه الأزمة التي سأخبرك عن تفاصيلها لاحقاً. منذ ذلك العام ونتيجة لهذه التجربة بدأت أنا وزميلي بتأسيس ما يسمى بعلم إدارة الأزمات، الذي يهدف إلى مواجهة الكوارث التي يسببها البشر كعمليات التزييف والفساد والغش والعنف في مكان العمل، إذ إنها كوارث يمكن محاربتها وتخفيف آثارها على الأقل إن لم يكن هنالك مجال لتفاديها. فمبدأ هذا العلم يتلخص في إمكانية إدارة أي أزمة بشكل فعال إن فهمناها وحصلنا على التدريب اللازم لذلك. لربما تظن أغلب المؤسسات أنها خارج متناول الأزمات، منكرة احتمالية أن تقع في مشكلة ما، فلا تكلف نفسها عناء الاستعداد لأي طارئ، وهذا الإنكار بحد ذاته يمثل العدو الذي يعرقل تطورها. لذا لابد لها من بعض التغيير واستبدال فكرها الذي ينص على الإصلاح عند التعطيل بفكر أفضل، وهو إصلاح ما يحتمل تعطله مسبقاً. فلكل أزمة سلسلة من الإشارات التحذيرية التي تشير إلى احتمالية ظهورها، وتعد هذه الإشارات أحد أهم مكونات علم إدارة الأزمات، ويمكن تمييزها من خلال بعدين: مصدر الإشارة داخل أو خارج المؤسسة، والإشارات التقنية الملتقطة بواسطة الأجهزة أو أن يلاحظها الناس، ككتابة الموظفين على جدران المؤسسة الذي يعد تحذيراً مسبقاً منهم على قيامهم بأعمال شغب وتخريب. والآن لنبدأ بوضع الأسس الصحيحة لخطة التطبيق العملي. الفصل الثاني. تتطلب إدارة الأزمات الفعالة مواكبة لتغيرات الظروف المحيطة. والآن لم لا نعود قليلاً إلى زمن حدوث أزمة تايلينول؟ لربما أول من شعر باحتمالية وقوع تلك الأزمة هو المدير التنفيذي لشركة جونسون أند جونسون، لكنه لم يقر بجدية ما شعر به. فكانت الصدمة بعد أقل من 3 أسابيع، إذ أعلن عن وفاة العديدين جراء تناولهم لكبسولات التايلينول ذات التركيبة القوية التي حقنت بمادة السيانيد السامة، وتوالت بعدها الوفيات. ترافق ذلك رفع العديد من الدعاوى القضائية بحق الشركة من قبل أهالي الضحايا، وكانت النتيجة فقدان الشركة لثقة العامة، بالإضافة إلى ثقة العاملين فيها كذلك. لكن كان تصرف الشركة حاسماً وسريعاً، إذ سحبت التايلينول من الأسواق على الرغم من نصيحة منظمة إدارة الغذاء والدواء FDA ومكتب التحقيقات بعدم القيام بهذا، لما في ذلك من تشجيع للمقلدين. لكن الشركة أرادت حماية المستهلك،
كما أن مديرها تعامل مع المشكلة بعيداً عن الانفعال والغضب، ولم يتهرب من الصحافة والتصريح بكل ما هو واقعي. وهذا ما مكن الشركة من استعادة ثقة العامة بمنتجاتها وإرجاع تايلينول مجدداً إلى الأسواق. لنحلل الموقف. هنا قد ظهر ما يسمى بفشل النجاح، إذ إن العديد من المؤسسات تقع في الأزمات لأنها لا تواكب تقلب وتغير الظروف البيئية من حولها، متمسكة بمنهاجها الذي أكسبها النجاح في الماضي. فجونسون أند جونسون تعتقد أن التدريب والمهارة ليسا أمرين ضروريين للاستعداد لمواجهة الأزمات. إذن فمسألة تخطيها للأزمة كانت مجرد حظ لا أكثر إنجاز التعبير، لكن ذلك لا ينفي أهمية ما قامت به حينما بادرت إلى الإقرار بالحقائق وتحمل المسؤولية عند تعرضها لتلك الأزمة. لكن حتى وإن أخفت الحقيقة حينها، فهل برأيك كان من الممكن أن تبقي الأمر سراً؟ لنرى أهمية المبادرة في الاعتراف بالخطأ فيما يأتي. اقتباس: بالرغم من أن الفشل ظاهرة طبيعية، نقوم باتخاذ خطوات غير طبيعية لتجنبه. الفصل الثالث. تبدأ إدارة الأزمات الفعالة بالمبادرة لقول الحقيقة وتحمل المسؤولية. عالم اليوم لا يملك أبواباً موصدة تحفظ الخصوصية، إذ إن الإعلام والتكنولوجيا ووسائلهما تكشف كل تفاصيل الحقيقة مهما حاولت إخفاءها. لكن كيف يمكن للفرد مواجهة ذلك وإدارة حقيقته بنفسه؟ لفعل ذلك عليه أولاً فهم ما يسمى بنافذة جوهري، وهو إطار عمل يساعد على فهم أنفسنا بمعرفة ما نجهله عن حقيقتنا من وجهة نظر الآخرين. ويقسم إلى 4 خلايا. الأولى المجال العام، ويتضمن المعلومات العامة والمشتركة مع الآخرين عن الذات. أما الثانية فهي المجال المخفي، ويمثل ما تعرفه أنت عن نفسك ولا يعلمه الآخرون. والثالثة المجال الغامض، ويضم ما لا تعلمه أنت ولا غيرك. أما المجال الأعمى فيضم كل ما يعلمه الآخرون ولا تعرفه أنت. وبهذا فلنضف تأثير الإعلام على هذه النافذة. تخيل الأمر، لابد أنك توصلت إلى أن المجال المخفي سيتقلص شيئاً فشيئاً لصالح المجال الغامض، فيصبح كل ما هو خاص بك عاماً يعلمه الجميع بكل تفاصيله. وهنا ستتساءل عن كيفية التصرف في مثل هذا الظرف الذي قد يمثل أزمة لك. لا تقلق، فقط كن صريحاً وصادقاً. اعترف بأفعالك بنفسك بدلاً من أن تدع الآخرين يقومون بهذا الدور عنك، وبذلك ستتحكم في من يقول الحقيقة والزمن الذي تقال به وتحت الظروف التي تختارها أنت. فما الفائدة من المماطلة وإنكار الحقائق؟ لا شيء سوى المزيد من الضرر لكل من ضحية الأزمة والمجرم، لتتحول الأزمة إلى فوضى عارمة بدلاً من حلها. فالإنكار المستمر ثمنه غال، ليس مادياً فحسب، وإنما معنوياً، وذلك بوصم الفرد أو الشركة بالجريمة. لذا على المؤسسات والأفراد عدم إنكار الحقائق والتصرف كالضحية للأزمة، وإنما عليهم تقديم الدعم للمتضررين وتفسير الموقف، ولكن ليس بإعطاء تفسيرات تقنية، وإنما بالاستجابة لردود فعل الضحايا المعنوية ولحاجاتهم العاطفية. وتذكر أن مواجهة الخطأ بخطأ آخر لا يعفيك من المسؤولية ولا ينجيك من الأزمات. فلا تفترض أن العالم الخارجي سيرى الوضع كما تراه مؤسستك. وضع حلولك دائما موضع التساؤل. هل من الممكن أن يتسبب هذا الحل بخلق وضع أسوأ؟ ولا تظن أن الفشل سببه ارتكاب الأخطاء، بل إن الفشل الحقيقي هو عدم الاستفادة من وقوع هذه الأخطاء، وخصوصا في عملية إدارة الأزمات التي تعد بطبيعتها متداخلة مع البرامج التنظيمية الأخرى للمؤسسة. تلك البرامج التي إن تم دمجها مع برنامج إدارة الأزمات سيكون نجاح البرنامج مضموناً. لنتحدث عن التطبيق العملي بتفاصيل أكثر. الفصل الرابع. يسهم الإطار العام لإدارة الأزمات في احتواء الأزمة. والآن ولتوضيح التطبيق العملي لإدارة الأزمات
سأبين لك العوامل الخمسة للنموذج المثالي الخاص بالتدريب لإدارة الأزمات الذي يمكن اتخاذه كإطار عام ومعيار لقياس أداء أي مؤسسة في هذا المجال. أول عوامل هذا النموذج يخص أنواع ومخاطر الأزمات الكبيرة، إذ تتعدد أنواع الأزمات الممكنة، فمنها ما هو اقتصادي أو معلوماتي أو مادي في المصانع وأماكن الخدمة، أو أنها مشكلة تتعلق بالموارد البشرية، ولعلها قد تتعلق بالسمعة، أو أنها أزمات بفعل أحداث ناتجة عن الاعتلال النفسي، أو حتى بسبب الكوارث الطبيعية بكل بساطة. وعلى الرغم من استحالة إدارة جميع أنواع الأزمات، إلا أن على المؤسسات أن تبذل ما بوسعها في الاستعداد لحدوث ما لا يمكن توقعه، والتخلص من عملية تحليل الخطط التقليدية التي تؤدي إلى بناء نموذج لاحتمالات تتعلق بأزمات شائعة أو حدثت في الماضي فحسب، فضلاً عن أهمية توقع إمكانية تسبب أزمة مستقبلية واحدة بأزمات عدة متزامنة، إذ لا يفيد الاستعداد لكل أزمة على حدة، وبالتالي ينبغي دراسة أثر كل واحدة على الأخرى. وهذا يوضح ما المقصود بالأزمة هنا، فهي ما تسبب خسائر كبيرة في الأرواح والممتلكات والعوائد المالية، وتؤثر على السمعة والصحة العامة ومصالح المؤسسة. بعد تحديد أنواع الأزمات يأتي العامل الثاني، وهو تحديد آليات الكشف عن الإشارات التحذيرية لأنواع الأزمات من أجل احتواء ضررها في حال حدوثها. أما العامل الثالث فهو دراسة الأنظمة المختلفة التي تتحكم بالمؤسسات وبكيفية أدائها فيما يتعلق بإدارة الأزمات، وتتضمن هذه الأنظمة التكنولوجيا المستخدمة والعامل البشري المؤثر فيها والهيكل التنظيمي والثقافة الخاصة بالشركة، شاملا ذلك الإجراءات والسياسات المتبعة وصولا لفلسفة الإدارة العليا. وفيما يخص العامل الرابع فهو العمل على بناء علاقات جيدة مع من يدعون بالمساهمين في مواجهة الأزمات كالموظفين داخل المؤسسة والجهات الخارجية كقسم الشرطة ووسائل الإعلام. وبذلك سيتشكل لدينا تلقائيا العامل الخامس، وهو بناء سيناريو إدارة الأزمات الجيد، ويتضمن مثالا لأفضل حال وأسوأ حال وتوقع ما لا يمكن توقعه وفي أسوأ الأوقات وأكثرها استحالة، وهو ما يتطلبه التعقيد الذي تتسم به الأزمات. الفصل الخامس يساعد تحديد نوع الأزمة مع الاستعداد لها بالإجراءات الصحيحة على تجنب حدوثها. إنه لمن البديهي أن يكون لكل سبب نتيجة، ولكن ما يجب إدراكه أن لكل نتيجة العديد من الأسباب. فمثلا أزمة تايلينول لم يكن خلفها سبب واحد، وهذا ما يصفه لنا إدغار سينجر أحد طلبة الفيلسوف الأمريكي ويليام جونز في اقتراحه لمفهوم المنتج والمنتج، فإنتاج أي شيء يتطلب عوامل كثيرة مساهمة في ذلك، وهو ما يقودنا إلى التعريف الأساسي للتعقيد. بإدراك هذه المفاهيم سنتمكن من فهم الصورة الكاملة لأي أزمة قد تقع فيها المؤسسات، وبالتالي العمل على إدارة الأزمات بطريقة منظومية تتحمل من خلالها المؤسسة المسؤولية عند وقوعها في الأزمات، بعيداً عن الاعتماد على الحظ لمواجهة المخاطر. ولمواجهة الأزمات الكبيرة يمكن تطوير برنامج إدارة الأزمات الموحد، والذي يتضمن القيام بعدة خطوات تبدأ بدمج فرق إدارة الأزمات عبر وحدات وإنشاء نظام كامل لفحص الاستجابة اللازمة والقيام بتدقيق الأزمات، ويتبع ذلك كخطوة تالية تدريب مستمر على إدارة الأزمات مع الاستمرار بتدقيقها وتصميم مركز قيادة لإدارة العملية برمتها، فضلاً عن دمج إدارة الأزمات ونظام بعث الرسائل والصحة والسلامة، وتطبيق نظام مكافأة على إدارة الأزمات على مستوى المؤسسة بأكملها. لاحقاً وكخطوة ثالثة ينبغي تدريب فريق الأزمات في مقر المؤسسة وفي جميع الأقسام وتوسيع ملفات الأزمات مع دمج الإدارة العامة والعمليات. بعدها تأتي الخطوة الرابعة متضمنة تمثيل مشروع إدارة الأزمات في موقع مهم مع ترتيب أنواع الأزمات حسب الأولوية والاستعداد لها وفقاً للأولوية التي رتبت بها الإشارات التحذيرية، وذلك بعد توسيع آليات الكشف عنها.
يتبع ذلك تحديد وتوضيح للوظائف التحويلية وتحمل المسؤوليات والعواقب. فقرة بارزة من الكتاب. بالنسبة لكل أزمة أو فوضى وشيكة يجب أن نطرح الأسئلة التالية: ما هي نقاط القوة والضعف للمؤسسة فيما يتعلق بإدارة الأزمات؟ ما هي الدروس التي تعلمناها؟ ما هي الدروس التي نحتاج إلى تعلمها؟ الخاتمة. إذن، على المؤسسات البدء منذ هذه اللحظة بتصميم وتطبيق برنامج لإدارة الأزمات خاص بها، مع تطوير آليات للكشف عن الإشارات التحذيرية لأي أزمة متوقعة، وتحليل هذه الإشارات وتقديرها وترتيبها حسب أولوياتها، بهدف احتواء أي ضرر محتمل الوقوع. وبهذا ستضمن المؤسسة اتخاذها الخطوة الأولى في طريق علم إدارة الأزمات الذي لا بد له أن يكون جزءاً لا يتجزأ من أنظمة المؤسسات بأكملها، مدمجاً معها ضمن نظام واحد متكامل، والذي سيتطلب تعقيده نقطة تحكم مركزية ترى الصورة بأكملها لإصلاح ما يحتمل تعطله مسبقاً، أو على الأقل التخفيف من حدة الآثار السلبية لأي تعطل يحدث.